إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين سبحان الله سبحان الله سبحان الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم سبحان الله ما شاء الله سبحان الله صراط الذين أنعمت عليهم سبحان الله سبحان الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم سبحان الله سبحان الله ما شاء الله بارك صراط الذين أنعمت عليهم سبحان الله ما شاء الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان الله سبحان الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم سبحان الله. الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله صدق الله